السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. كما وعدناكم les salons جبنا لكم غير جديد و toujours كاين جديد، وربي يحفظكم لينا خوتنا، ان شاء الله ربي يرفع علينا الوباء هذايا. وكما يقول لك اليوم جبنا لكم صالون، يعني صالون ما شاء الله اللي معني كما نقولوا حنا coquillage. coquillage هذا اللي يحتوي على كما نقولوا حنا 7 places كما راكم تشوفوا فيه couleur بزاف شابه ما شاء الله. هذا coquillage une place فيه les pieds تاعو في ال hêtre خاوتنا، finition تاعو ما شاء الله كيما راكم تشوفوا فيه، الخياطة تاعو كدا fini bien كيما راكم تشوفوا فيه لهنا. هذه خاوتنا ما تنحاش fixée، مرفوده على القاعة، تما الانسان يقدر يسيق تحته كدا من عادي. خاوتي la finition تاعو لهنايا شو كش دايرة، يعني حاجة bien finie ما شاء الله كيما وعدناكم حنا finition وصحة واتقان. ومرحبا بكم معنا toujours كيما نقولوا مازال في les couleurs خاوتنا كيما راكم تشوفوا هنا. زعما نقولوا انسان اللي مخصوص زعما 7 places، 2 places، 3 places، رانا متواجدين معاكم. تسحق 5 places كيما راكم تشوفوا فيه، 3 places هذوما و 2 places هذوك رانا متواجدين معاكم خاوتنا. ال fond تاع 3 places تاعو شو كش داير، يعني نقعدوا toujours مع la finition تاعو ما شاء الله كيما وعدناكم حنا toujours كاين جديد، وحنا المينا تاعنا يعني la finition كيما نقولوا خاوتنا. وربي يخليكم لينا وربي يحفظكم. ونزيد ن proposer لخاوتي les couleurs خاوتنا. هذا مخدوم بالانزو، الانزو هذايا هاوليك ال couleur اللي فيه شابين بزاف ما شاء الله، surtout ال moutarde تاعو يعني ما شاء الله راهو à la mode. كاين الباج، كاين gris، كاين marron، كاين ال bois de rose. هذايا تحبوا خاوتنا تخدموا ب la gamme واحدة اخرى، la gamme واحدة اخرى هذه اللي هي solo. solo كيما وعدناكم بال XS، la couleur هذيك الباج تاعو يعني شابه ما شاء الله. عندنا ثاني la gamme واحدة اخرى اللي يعني تهبل مدام في الشباب، هاوليك مايا. مايا هذه شابه بزاف خاوتنا، ورانا هنا متواجدين معاكم. يعني احنا الفايدة تاعنا كاع كيكونوا نتوما بخير. وخاوتنا نوصيكم واحد النقطة، ردوا بالكم ال copie، ال copie هذايا راهم داير حاله copie، ال copie تاع الصالون هذا ردوا بالكم منه خاوتنا. ناقص شوية في ال qualité، تلقاوه ناقص شوية في ال bois تاعو، تلقاوه داخل مخدوم capable les palettes كذا. خاوتنا حنا هذا الداخل نقطعوا لكم تشوفوا الداخل باللي bois rouge 100%. والسعر تاع الصالون هذا خاوتنا ايواسي 12 مليون و800. خاوتنا خليكم معنا، مازلنا نزيدو نوريكم les couleurs تاعو، وربي يحفظكم ويخليكم لينا. les j'aime، les commentaires، و partagez au maximum. سلام، ربي يحفظكم.